مرحبا، تحياتي. معكم كمال إبراهيم بشرح برنامج انفلتور 2012. راح ناخذ اليوم درس كيف نتعامل مع السطوح سيرفيس، أو كيف ناخذ مجموعة سطوح ونشكل منها مجسم. إذا أخذنا هون فينش سكتش على سبيل المثال، بنلاحظ هون عندنا السيرفيس. هدول بنتعامل فيهم مع السطوح تريم ديليت فيس. بنلاحظ هلا بنشوف كيف فإذا أخذنا مثلا عندنا السكتش على المستوى XY، فينا ناخد visibility إظهار أو بدون visibility، ما مشكلة. وأخذنا ellipse. وليكن مثلا هون 3. ناخد plane أو first from plane اللي بالنسبة لل XY، وليكن 6 سم. بنجي على sketch، أخذ له copy. نعمل له بيست، أو بناخد نيو سكتش على المستوى وبنرجع بنرسم بالأبعاد اللي بدنا إياها، أو ممكن نعمل له كوبي بيست ونعدل. فرضا 4 ب3. ممكن أيضا ناخد بلين أو فيست فروم بلين بالنسبة لهاد. أو خلي 6 كمان، ما في مشكلة. 5 أيضا على المستوى هذا. كوبي لسكتش. ناخد نيو سكتش بعدين كوبي. فينش نيو سكتش بيست. هلا بناخد هذي 2 1.5.
هلا نحن بقى ناخد لوفت، الفكرة سيرفيس سطح بين هدول، لكن هلا هيك بيعطيني الشكل بشكل افتراضي، يعني لوفت افتراضي بدون ما اغير شكل الحافة. خدنا فإذا أنا بدي مثلا أعمل شكل جانب مثل ما بدي أنا، بظهر المستوي الحسب هون طالع عنا الإكس زد يعني بنصف الشكل، ناخد له فيزابيليتي وبناخد عليها نيو سكتش، بناخد بروجكت جيومتري مشان نظهر. لاحظ صار لنا خط تنصيف. بعدين هلا بالشكل يلي بيناسب الرسم، عشان هيك بس يبين شوي. أو باخد اسبي لاين على النقطة الخضراء. لاحظ طبعا برسم اسبي لاين على نقاط الخطور. باخد كونسترين للخطوط الخضراء هاي اللي عاملة تنصيف للبيس. بعدل بالاسبي لاين. طبعا كل ما زدنا عدد النقاط بتزيد امكانية التعديل. مثلا حسب هيك الشكل ممكن اخد ايضا المستوي واي زد فيزابيليتي واخد له بروجكت جيومتري عشان يظهر لي الخط. فيني هلا اشيل الكونسترين او ارجع اعمل له كونسترين في حال ما اخذ كونسترين من الكونسترين. ناخذ ميرور للميرور لاين، ابلاي. انا في بنسق الشكل حسب الحاجة. مثلا اذا حبيت اني اعمل هيك، فلما بدي يصير اخذ لوفت هيك باخذ سيرفيس، اخذ ريل مسار، بعدين اوكي. فهيك بيطلع حسب المسار يلي انا رسمته. ممكن ارسم كل السكتشات بعدين اشتغل، او ممكن امشي خطوي خطوي، ما مشكلة. هلا على فرض اذا اخذنا بلين وفزت ايضا فرم بلين من هذا المستوي وليكن بمسافة 3 او 2 كافي. ايضا وفزت فرم بلين ب1.5. كمان 2 افضل. سكتش نفسه وليكن هذا.
أخدنا بدنا 2D sketch أو finish paste ونشتغل على هيدا المستوى بعدين نشتغل على هذاك المستوى 2 ولتكن مثلا خليه أصغر من هذاك 1.5. خلي هيك 1. في عندي خيار باتش، يعني من هون بدي السطح لهون، حدد هون لاحظ كيف شكل الحافة بيختلف معي، بشوف حسب تانجنت أو فري كونديشن أو ناعم سموث. مثلا لو أخدنا تانجنت كيف الحواف عم تختلف. أو ممكن كنت مثلا آخد اكسترود قبل، مثلا على هذا السكتش الأخير. إذا عملنا له visibility لاحظ فيني آخد أيضا extrude surface، مو سيرفيس، عفوا سيرفيس خدمي، سورفيس سطح، مثلا بمقدار 15 ملي. إذا هاد ما في داعي له. هاد أوه لا، تراجع. عندنا الورك بلين الأخير بدنا نحذفه فقط لهيك شلنا التحديد أنه عن هدول. عم يقول لي بدك تحذفه أو تحذف هدول لو كان مرتبط معه. على السكتش الأخير فينا نشيل عنه الفيزابيليتي. ممكن أيضا هلا فينا إذا ناخد مثلا إذا بدنا نغير بشكل إذا الفكرة هون كانت أول فكرة إنه الباتش، يعني فيني آخد سطح على مبدأ اللوفت بين مجال لمجال، مثل ما أخدت من هون لهون. التريم أو ديليت فيس يعني فيني شيل سطح، والتريم أيضا إزالة مثل ما كنا ناخد التريم. هلا رح ناخد مثلا إنه بقى نعدل بشكل الباطل أي القلبي. بعدين إذا أخدنا مثلا نيو سكتش على هيدا المستوى يلي هو الإكس، فينا نشيل مثلا هلا الفيزابيليتي عنه للإكس واي أو عن الواي زد. أخدنا نيو سكتش على الإكس زد يلي بينصف الشكل. أخدنا بروجكت جيومتري لهي المستوى، عفوا بروجكت جيومتري وليس كت ايدج. هلا فينا نشيل عن الفيزابيليتي عنه. طبعا بناخد طن من هون أو من النافذة. أخدنا نحنا بناخد سكتش على هيدا المستوى
ممكن نغير بالشكل حسب ما بيناسب. مثلا لعلت لو أخذت مثلا دائرة هون سيركل، أظهرنا الخط نحن مشان نظهر كمان دائرة 2 سم. ثلاثة ونص لاين مماس. تريم. ممكن ناخد اوفست ولتكن 0.6 إذا 1 مثلا. فينا ناخد كنا المسافة يعني إذا اعتبرنا أخدنا هيدا سكتش شايف. إذا نعدلو السكتش أو ننزل الأوفست ل0.7 مثلا، عندنا بروجكت جيومتري خليها 2 عشان نرفع الشكل شوي للأعلى. فأخدنا بروجكت جيومتري للمستوي فشكل عنا اللاين، أخدنا بين المركز وهيدا اللاين 2 أو حتى ممكن 2.5 تكون، بس نحدد الموضوع بشكل جيد مقبول. ممكن ناخد له كونسترين، عفوا هاي الانيميشن، وناخد لها أيضا كونسترين. finish sketch. في عنا خيار thickness opacity، يعني إذا بدنا نشكل سخانة يعني بصير عنا نفس الشكل بشكل آخر مشابه له من جوا أو من الداخل أو من الخارج. فمثلا نحن عم ناخد سطح كويت مو فيس لكامل الجسم نحو الداخل أو نحو الخارج. السماكة المطلوبة مثلا 0.5. select بنحدد أي سطح بدنا ناخد له سماكة، مثلا هذا السطح. فلاحظ لو أخدنا لبرا عم يعطيني سماكة لبرا، مثلا خليها 1. لاحظ كيف عم يعطي انفراج للخارج، يعني بحيث يكون سماكة. نحو الداخل مثلا 0.5. السورفيس سطح. اوكي، إذا نلاحظ أعطاني شكل مشابه ضمنه تماما للجزء يلي أحددته. هي السيكنس أو الأوفيسي. ممكن أنا مثلا بدي آخذ تري، حدد أنا عن طريق على أي سكتش، مثلا على السكتش حددت الإطار الخارجي
بالنسبة مثلا لأي سطح، مثلا بالنسبة بدي زيل، حددت سكتش يلي بدي زيل بمقاسه يلي هو عملته، مثلا بدي زيل بس هيدا الجزء، ومن الجهة الثانية هيدا الجزء، بعطي اوكي. لاحظ انه تمت ازالة الجزء مع سكتش اللي تم حددته واخذت له تري. ممكن ايضا اخذ تري، اول شي بعمل فيزابيليتي على سكتش تأخير 7، كمان باخذ تري اي سكتش انا اخذت اول شي اطار الخارجي مثلا هلا الداخلي، لكن بالنسبة هون للإطار الداخلي وليس الخارجي بدي شيل، يعني الجزء الداخلي اللي عملت له اوفست، فمثلا أنا بدي شيل هاد كله، بدي اترك بس سكتش صغير، باخد اوكي. إذا شلت الفيزابيليتي عن السكتش لاحظ انه كيف صار، ترك لي، شلت الجزء الداخلي بالكامل اللي عملت له اوفست وتركت فقط هيدا الشكل. إذا هاي التريم بحدد برسم سكتش، باخد المقدار سكتش مع السطح وبحدد اللي بدي زيله وباخد اوكي. هلا ممكن اخد باتش، هلا طبعا ديليت فيس بيصير بحدد وجه معين، مثلا هاد او اي شي بدي زيلو، او برسم سكتش وباخد بحدد الوجه بعطي اوكي، بيشيل الجزء، لكن هون ما بدنا نشيله، بدنا تركنا. هلا الباتش ايضا فيني اخذ مثلا من هون لهون، ومن هيدا السطح لهيدا السطح، فيني اخذ كل واحد لحدة او اثنين مع بعض. هلا بناخذ كل واحد لحدة انه او ما بشكلي هي اثنين، كل واحد لحدة مشان ما يصير ضغط على البرنامج افضل. اذا باخذ باتش، بحدد ايضا من هون، فيني اخذ تانجنت او فري كونديشن، مثلا تانجنت مشان الحواف مثلا من الاعلى ومن الاسفل. ايضا هون هلا في عندي ستيج. هلا لاحظ انا كم صار عندي سطح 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 سطح. هلا ستيج طبعا البلين يعتبر سطح، في حال بدي سطح مستوي باخد بلين فورا، او فيني انا ارسم سكتش باي لاي شكل سطح بدي اياه يعني، وممكن واخذ السطح يلي شكله بدي، يعني اذا بدي سطح هون متعرج برسم لاين، باخذ لاين. هلا بنحاول نشوف كيف باخر الشرح ممكن نعطي عنها فكرة. وبتعليمة سواب او لوفت بصير فيني اخذ شكل السطوح بالشكل اللي بدي اياه، بخطوط او منحنيات، وباخذ الشكل يلي بدي اياه وبشتغله. كمان البلين يعتبر انه بيتعامل معه كسيرفيس مستوي، سطح مستوي، في حال كان لازم سطح مستوي مباشرة باخذ بلين. هلا ستيتش تجمع بين السطوح،
جمع، يعني بتخليهن سطح واحد. فأنا كان بتشكل عندي سطح، لاحظ مثلا هاد ما يأشر لي هاد قفال إنه خالص. هسه هاد مثلا لاحظ هدول بعمل له maintain as surface، شكل لي اياهم كسطح، وممكن اخذ apply. اذا بيصيروا سطح واحد. اذا ممكن اشتريهم هون، او ممكن هلا مثلا ديليت فقط، وليس انه ديليت كل ما يتعلق بها. اذا خدت الخيار الاول بيحذف لي السطوح كلها، انا بدي احذفها هي بس لانه كخطوة اخيرة، او باخذ كنترول زي. ممكن مثلا ايضا بدل ما احدد من هون، حدد اعرف من هون انا الخطوات يلي قمت فيها. مثلا انا عملت باوندري، هاد الباوندري والتريم مع التريم مع الاوفست مع اللوفت الاساسي. هاد مثلا هيا نظهر الواي اكس واي بلين. هلا سكرول بيت، عندنا سكرول بيت بتجمع بين السطوح وبتشكل منه المجسم جسم. يعني هلا انا بعد ما جمعت هدول السطوح واخدتهم ستيتش، مثلا اذا بدي اخذ سكرول بيت، بحدد انا بدي منين لوين. مثلا من هيدا المستوى، هاي البداية وهي النهاية، هاي المستوى، مع مين؟ مع هذا الستيتش سيرفيس اللي اخدته. لاحظ كيف؟ لاني جمعتني بسطح واحد، وباخد مثلا اوكي. اذا اعطاني، حولت السطوح لبارت او مجسم مثل ما شفنا، بحيث فيني اجري عليه تعديلات، اخد فيلت او ما شابه، صار نظامي. او فينا نتركه سيرفيس. هلا لنفترض اني ما اخذت ستيتش، وبدي اخذ سكول بيت. لاحظ بدي احدد كل المستويات، يعني بحدد بداية ونهاية، وبدي احدد كل هدول الخطوات اللي قمت فيها. انا اخذت هاد واخذت هاد، عملت تريم حتى وصلت هذا الشكل. او الاوفست مثلا، واللوفت الاساسي اللي قمت فيه كل هدول. اذا بدي كامل الشكل كمان باخذ اللي اخذتهم الاكسترود سيرفيس مثلا، واخذت الباتش هاد. اذا بحدد الكل، لاحظ هوني ما اخذ الترين. ليش قصر؟ لانه كان لازم حدد ايضا هاي المستوى. لاحظ اني ما حددت هيدا المستوى، فقط اخذ محل يلي حددت، علما اني انا طلبت منه هدول الاجزاء، الجزء هذا والجزء هذا، لكن لاني ما اخذت المستوي هاد، وكان لازم اخذ مستوي هون ايضا. بالسكول بيت لازم حدد البدايات والنهايات بالكامل. هلا هون عملنا الحركة مش يبين معنا كيف. في حال انا كان بدي مثلا له، حتى لو حددت هاد، اذا ماني اخذ مستوي يبين لي وين النهاية، ما بي ما بيقبلها. واذا بدي ادنى باخذ مستوي ادنى، يعني فيني اخذ بلين وهيك مثلا، فبتصير له.
فلو اخذت مثلا هلا سكول بيت، اذا حددت هون وهون مثلا هاي المستويات، هاي النقاط، ما راح يعطيني الجزء العلوي هذا، كان لازم هسه اخذ مستوى، كان راح يعطيني هذا اللي حسبه هلا. بعدين الحركات اللي الباتش، حتى لو حطيت له الاكسترود ما راح ياخذه لاني ما حطيت فوق منه مستوى يبين لي وين، وراح نجربها من جديد كمان. لاحظ هلا اعطاني اياه بالازرق، يعني الامور تمام. لكن مثل ما قلنا شال جزء الاكسترود، ليش؟ لان ما اخذنا له مستوى مثل ما اخذناه. فاذا قلنا، اما اذا اخذت ستيج ممكن حدد الكل بستيج مثل ما شفنا، ونعمل سطح واحد. بعدين فيني اخذ مستوي مثلا ابلاي. بعدين اذا بدي اعمل لي مجسم بالسكول بيت فيني حدد فقط مستوي والجسم، اوكي بيطلع معي فورا. بحدد فقط مستوي البداية والنهاية وبنقر على السورفيس، لانه عملتين كلها سطح. ممكن اذا هلا بدي اخذ اظهر هي، باخذ بلين من هون بالمسافة اللي هي مثلا كانت 15 ملم، او اذا بدي اصغر نفس الشيء. اذا بدي المسافة كلها باخذ المستوي على المسافة اللي بدي اياها، بس مثلا 10 او 8. صرت بحدد المستوي، باخذ اوكي. لاحظ اعطاني اياه. ممكن تاخذ فيليت للسيرفيس ايضا، بتنعم الحواف. يعني ممكن التعامل مع السطوح تماما، ناخذ اي شيء بنشوفه من النافذة، لكن كسطوح بعدين بالسكولبت وبالستيتش وبالباتش وبالتريم او بالديليت فيس او بالسكنس رول السخانة، بنحدد نحنا شو بدنا مثل ما شفنا. بعدين بنجمع بيناتهم. مثلا في حال هون حبينا نعمل فيلي، او دائما الفيلت والشامفر والدرافت وهدول بيعطوا جمالية لتصميم، او بحيث نحن ناخذ التصميم بالشكل يلي بدنا اياه بمساعدة هيك موديفاي تعديلات. هلا ممكن بسكرول بيت في عنا شيء اسمه كمان سكرول بيت كت، يعني تفريغ. هلا هون اذا نفترض اذا رجعنا على سكرول بيت، في حال بدنا اياه مجسم مثلا، قلنا نحن في تعليم الشيل فينا، عفوا اي شيء، انه نفرغ الجسم. مثل ما لاحظنا هلا هيك بين انه تفرغ. هلا فينا نفرغ كمان بالسكول بيت، انه ناخد كت ناخد بلين. بس عملية التفريغ بالسكول بيت بهيك حالات ما بنصح فيها، او ليش؟ او حسب الحاجة. هلا هوني لانه بدنا نرسم سطح داخلي مشابه تماما للسطح
وبعدين ناخد سكول بيت كت، مثل ما ناخد مثلا سكول بيت نحن بدون، بتصير ناخد كت بدل ناخد اد. يعني مبدأ الاكسترود كت لما ناخد، بس بده يكون مشابه يعني السطح، نحدد مستوي بداية مثل ما حددنا مستوي نهاية، ومجسم مثل بدنا نشيل. فهي الطريقة للتفريغ مثلا بتكون أسرع بهيك حالة. يعني إذا أخذنا مثلا قولي كيف بتشيل جزء. ممكن ناخد مثلا سيركل. ناخد بروجكت جيومتري تنظر المركز. ممكن ناخد بيس، أو حتى إذا أخدت بروجكت جيومتري ظهرت خط المركز خط بيس، بحيث يكون منطبق على مركز الدائرة تماما. أو خلينا بالبداية ناخد سيركل 3 مثلا، بعدين بيس أو بي لاين حسب. ممكن بعدين ناخد تري. نيو سكتش على الواي زد، أيضا بروجكت جيومتري. أيضا كونسترين للخط الأخضر هاد. لها أسبي لاين على النقطة الخضراء. ممكن ناخد فينيش، لاحظ بده يكون إجباري على النقطة الخضراء هون متصلين. خدنا فينيش، بنرجع بناخد أيضا نيو سكتش بنفس الطريقة بروجكت جيومتري.
للدائرة للدائرة. أيضا constrain يعني ناخد done بعدين بنحدد constrain constrain أيضا مثلا أسبي لاين بالشكل اللي بدنا إياه للوعاء. ممكن تظبيط الشكل حسب الحاجة. هلا إذا أخذنا لوفت سيرفيس وأخذنا مسار حددنا الخطين أخذنا أوكي. هلا مثل ما قلنا بالسكول بيت إذا بدك شكل مجسم بدك تاخد بعدين تحدد هون أو لوفت بالكامل مثلا تاخد أوكي يطلع معك. هلا إذا إحنا الفكرة هون عملناها قلنا إذا بدنا نفرغ عن طريق السكول بيت بدي ارجع اعيد نفس الخطوات اللي اخدتها. واحيانا اذا ممكن تزبط السكنس لكن ما كتير بتزبط احيانا انك تاخد سكنس يعني بالنسبة لهالسطح انه سورفيس مثلا خلينا نصغرها 0.1 يعني 0.5 كبيرة. هلا اعطاني نفس الشكل جوا الشكل بمقدار من 0.5 مستوى أعلى بقليل من المستوى الأساسي اللي رسمنا عليه. فيني ممكن أخذ هلا أنا سكول بيت بين هاد وهاد والمستوى السفلي الأساسي يعني الإكس واي واللوفت فطلع عندي الشكل. إذا أخذت سكرول بيت work plane 1 visibility آخذ كات على الأوفست يلي أخذناه. لاحظ هي ما بتزبط أحيانا ممكن كانت تزبط لذلك بصير التفريغ عن طريق السكرول بيت بده على النحو التالي. بدي ارجع اخذ بلين فرم بلين يلي رسمت عليه مثلا بارتفاع معين. اذا مثلا هلا شلت الفيزيبيليتي مشان ما تضيع وباخذ عليها نيو سكتش شيل الفيزيبيليتي كمان مشان بعدنا بس نقطة لازم نشيل الفيزيبيليتي أيضا.
عشان تبين النقطة. أخذت دائرة 5 مثلا، باخد دائرة 4 بالبداية. أخذت هونيك 5. على الورك بلين الأول برجع بدي أعيد نفس الخطأ. أخذت 3، ممكن آخد مثلا 2 حسب السماكة اللي بدي إياها، أو أكتر حتى ما مشكلة. مشان يكون منطبق الإليبس على نفس المركز، فأخذت سنتر لاين، عملت بروجكت جيومتري لهيدا الحرف. برجع بظهر المستوي نفسه. بنفس الطريقة النيو سكتش. لا، فيني أشيل الفيزابيليتي من هون مبدئيا. بروجكت جيومتري. كونسترين لمين؟ لهاد. أخذ كونسترين أيضا لهاد، لأنه إذا ما عملت له كونسترين باللوفت ما بياخد لوفت. باخد أسبي لاين مثلا. ممكن اخد كوبي للسكتش واظبطه، او ارجع ارسم مثلا من النقطة الخضراء. هاي كرييت. اخد سنتر لاين بلغيها. فينش سكتش ايضا نيو سكتش. بروجكت جيومتري. باخد كونسترين او لون، بعدين كونسترين.
اسبلاين. طبعا احنا رسمنا بشكل سريع تظبيط الإناء، وأخذ constraint، عديت constraint. برجع باخد لوفت بين هاد هاي ما بصير يكون ظهر لها، هي برجع بعمل لها constraint وإلا surface بين هاي وبين هاي. بالنسبة على أي المسار هاد والمسار هاد، أوكي ظهر لي إياها هلا. برجع البلين اللي أخدته بعمل له visibility. فيني آخد قلنا سكولبت بالأول بين هاد وهاد، أو بين الإكس واي لما إحنا كنا أخذين عن الشغل على الإكس واي، واللوفت الأول. أوكي هلا ممكن آخد سكولبت بين الورك بلين والورك بلين هذا اللي أخدته واللوفت التاني، لكن هم باخذه كت مع اللوفت التاني، فباخذ اوكي، فبكون فرغ لي اياها بهاي الطريقة. اذا ممكن بي ايضا بالسطوح بالسطوح ممكن اعمل اي شيء بالسطوح وارجع عديني. حتى هون مثلا الاناء فينا نعمل له مسكي اذا اخذنا على المستوي هذا نفسه مثلا سكتش ورسمنا خط وعملنا له ريفولف ممكن مثلا لإظهار الحواف بس. ممكن ناخد ريفولف كمان سورفيس، يعني هيدا بزاوية معينة بالنسبة للمحور. احنا عنا المحور هلا زد، الشكل او بالزاوية اللي بدنا اياها ناخد اوكي. نرجع ناخد سكتش تاني مثلا عم نعمل له ايديت باتجاهين مو باتجاه واحد مشان التناظر. ممكن نرجع مثلا ناخد سكتش، ناخد F7 وسلانس جرافيك. ممكن اخد اسبي لاين مثلا داخلي. طبعا ما نرسم بشكل سريع لا على التعيين بس لأعطاء فكرة. أيضا ممكن أخذ ريفولف لهاد أيضا بزاوية، لكن سورفيس اتجاهين مثلا أقل 60. بيتشكل عندي سطحين.
فيني استخدم سواب، كل التعليمات، اكسترود، اي شيء. بعدين ممكن اخذ مستويات. هلا اذا انا بدي شكل من العنق مجسم من هدول اللي عملتيه، بدي اخذ مستويات. ممكن عن طريق سواب اخذ خط او قوس واعمل له سيرفس مايل بقوس مع لاين، ومن هاي الجهة ايضا نفس الشيء. بعدين اخذ سكول بيت كت او سكول بيت. المهم انه لازم اعرف انه بدي احصر الشكل، يعني اذا انا بدي هاد لازم اخذ مستوي من هالجهة ومستوي من هالجهة مع سكول بيت. مع هيدا السطح بيتعرف لي انه هون صار في جسم. بعدين مستوي، المستويات نفسهم يمكن اللي اخذتهم هوني، لكن مع الجزء الداخلي هذا اللوف باخد قط مثلا بيفرغ لي اياه، بيصير العنق شكله مفرغ من الداخل. وهيك بشكل عام السطوع. المروني شوي تمارين بصير مروني. هون اذا مثلا بدي اخذ مستوي ممكن اخذ بسواب لاين. يعني اذا اعطينا الفكرة، خلينا ناخذ فين الشلال. نعمل هاي. بدي المستوي مثلا معي. ممكن اخذ، او خلينا ناخذ اول شي على الاكس واي. سكتش، خليها مثلا اس بي لاين او ارك او حسب الشكل يلي انا بدي اياه. برجع على المستوى اكس زد، ايضا اخذت نيو سكتش، اخذت اف 7 وسايلنس جرافيك. ممكن اخذ لاين او ناخذ بروجكت جيومتري لهاد. لاحظ كيف اعطاني لاين، فباخذ لاين مثلا. هلا على المستوي نفسه اكس واي، على اكس زد ما راح يزبط الشغل. بدي اياه قبله، لانه نحن بناخد مايل ومن هالجهة شوي بقيمة معينة، بحيث انه ولو بشي بسيط مثلا 0.5. فبشيل هلا عن مشان ما اضيع بين المستويات خلاتها. باخد عليه نيو سكيتش، سايلنس جرافيك، بروجكت جيومتري، لاين، مثلا مساوي 90. ممكن اخد فينش سكيتش، الا اذا بدي مستوي مايل بهيدا الشكل ممكن ناخد بسواب سورفيس مثلا. لاحظ كيف؟ اوكي، صار عندي اذا مستوي مايل. إذا كان لازم نقرب المستوي هسه شوي مشان يقطع اثنين. هلا قطع الأولى ما قطع الثاني. ممكن ناخد بالنسبة للواي اكسيت فيزيبيليتي، ناخد ميرور السطح هاد. بالنسبة ميرور البلين هو الاكس واي زد. كمان اوكي، بنشيل عن الواي زد الفيزيبيليتي، بنشيل الفيزيبيليتي عن الورك بلين. إذا هيك بنكون أخذنا مستويين مثل ما حكينا مايلين. فإذا بدي أعمل العنق، حدد المستوي.
وأيضا هاد مثلا ممكن أخذ أوكي، طلع لا. ممكن أخذ سكول بيت، أو ممكن إذا مستويات مظاهرة أرجع أظهرها، لأنه أخذنا الميرور. سويب هي صارت. يعني السويبات مثلا هاي ممكن اخذ مع هاد، بس مثلا اعمل له قط. ما قبل قلنا انه ما كان بقوا تقريب المستويات مثل ما قلنا شوي كان مش الحال. مو هدول المستوي اللي اخذناه الورك بلين اللي اخذنا عليه اللاين وحكينا هاي الفكرة ولا ما مش الحال. ممكن مثلا، فهيك كان رجعنا فرغنا بنفس الطريقة مثل ما أخذنا، هي كان فرغت بدل مثلا ما نفرغ. ممكن إذا أخذنا مثلا بلين نشوف. صار 0.9. لا، شايف كيف عملنا خطأ؟ كنا بنجرب إذا بياخد يقطع، لكن قطع كل شي بين المستويين. نحنا كنا بدنا ناخد له قط، بس هاد بس مو هيك. هاد كيف أشتري؟ كان بدنا بس هدول مع هاد. يعني هاي الداخلي قلنا ممكن إذا هيك مثلا قط، بس شكله بده يقصه كله. إذا الطريقة مثل ما قلنا كان إجباري لازم نميل. إذا رجعنا بالخطوات هالمستويين أكتر من ما ميلناه. مهم الفكرة هي طريقة التعامل بالمستويات، بالباتش والستيتش والسكول بيت والتريم والديت فيس والسيكنس اوفيسيت. هلا بالنسبة للسطوح، ميز السطوح انه حسب مثل بدي فيني يصير اشطف الشكل مع سكول بيت ولوفت وهدول التعليمات. يعني اذا مثلا بدي كنت اشطف الشكل مثلا اذا هيك او ميله هيك، ممكن اخذ على مستوى الواي زد اللي بنصفه النيو سكتش، مثلا اخذ لاين او اس بي لاين الشكل يلي بدي اشطف فيه يعني مثلا اذا بدي اياه يكون شكله هيك. اذا اخذنا سايلنس جرافيك قبل،
او شكل العنق ارفعه او نزله بالمستويات بصير اشتغل، او بالاسبلي لاين. يعني شكل ممكن اخد بعدين. مثلا 3 واخذ نيو سكتش. السكتش هذاك كنا ناخد بس تنبينه بروجكت جيومتري. ممكن مثلا اخذ لاين بعدين من هون مستقيم. اللي عملت له بروجكت جيومتري باخده كونسترين. مثلا 3 ناقص بروجكت جيومتري. ممكن فيني اخذ فينش سكتش واخذ لوفت سيرفيس مثلا بين هاد وهاد وهاد، او كمان ارجع ارسم مسار، اخذ مستوي لهالجهة ومستوي لهالجهة وارجع ارسم مسار. لاحظ كيف تشكل عندي المستوي هون بشكل، كيف شكله لهالمستوي ليس مستقيم او منحني مثل انا ما بدي. بعدين بالسكول بقيت بحدد انه هي، بدل ما اكون حددت له انا مثل ما شفنا انه مستوي ما مستقيم، اخذنا مستوي بلين عادي انه مستوي ما في اي تعريجات، بحدد بالسكول بيت هذا الشكل وبيطلع عندي الشكل العلوي بقى هيك فيه هاي الحنوي مثل ما شفنا بدل ما يطلع بشكل. فاخذه سورفيس بهيدا الشكل اذا صار. او حتى ممكن اعدل الاطراف اذا اخذت، يعني ممكن نشوف المنصف الثاني لإله هو هاد visibility. ممكن ناخذ لين من هاد مثلا لهاد على هاي النقطة، ومن هون مثلا بلين من هاد لهاد. شيل عن هدول الفيزابيليتي تم تعقد الأمور كتير.
أو كان ممكن يتركين. بعدين مثلا باخد سكتش عهاد كمان برسم المسار. فيني اخد بروجكت جيومتري عهي تبين النقطة هاي، بروجكت جيومتري لللاين على هيدا المستوى. عاد بعدين اخد لاين من هاي النقطة لهاي النقطة مثلا، او هاي وهون مثلا كمان برسم المنحني اللي بدي اياه. بعدين باخد اللوفت سيرفيس يعني باخد مسار انه على هيدا المسار او مسار معين هونيك برسمه، وهكذا. زي بصير حدد مثل ما بدي كمان تماما شكل مستوي كيف نافر مايل والى ما هنالك. بعدين بالسكرول بيت بحدد الشكل، فبصير يطلع عندي الشكل هيك بدل ما كان طلع شكل ما مستوي. وهكذا. المهم انه كانت هاي الفكرة كيف التعامل مع المستويات مع السطوح، ومن خلق من السطوح مثلا أشكال. بتمنى الإفادة للجميع، يعطيكم العافية.